في 6 أنفاق هيتعملوا. 6 أنفاق دول ده في نفق واحد اتعمل في سنوات طويلة. וזה מה שהם עושים היום בסיני. הם בונים תשתית לאט לאט, בשקט, בלי לעורר מהומות. عندنا 5 أنفاق تحت قناة السويس أضيفت للنفق الوحيد اللي كان موجود اللي هو نفق الشهيد أحمد حمدي في السويس. احنا النهاردة أصبح لدينا 6 أنفاق، عندنا 7 كباري عائمة. משתי ארמיות עדיפות לחצות התעלה ממערב למזרח, אז האברהמס יבוא בתעלות שמתחת לתעלת סואץ, רוב שבגשרים הבנויים מעל תעלת סואץ. تثير الضجة ومصر بتعمل 5 أنفاق ليه وعندها نفق يبقوا 6 أنفاق. الجيش المصري ممكن يعدي في خلال ساعة يكونوا في سيناء. طبعا. في وقت قياسي تستطيع قوات الجيش المصري أن تتدفق إلى سيناء بمعداتها الثقيلة. قديما كان ذلك حلما لمصر لتأمين أرضها الغالية وامتدادها الآسيوي، لكنه أصبح حقيقة مع إنشاء أنفاق قناة السويس. 5 أنفاق أنشأتها مصر خلال وقت قياسي بعد خطة طموحة وضعتها عام 2014 لتنمية سيناء وتأمينها، وأيضا تطوير محور قناة السويس لزيادة جاذبية تلك المنطقة للاستثمارات. في 6 أنفاق هيتعملوا. 6 أنفاق دول ده في نفق واحد اتعمل في سنوات طويلة. انت بتتكلم في 6 أنفاق، بتحلم وهتحقق بفضل الله حلمك. وفي يوليو عام 2016 أطلق الرئيس عبد الفتاح السيسي إشارة البدء في تنفيذ مشروع أنفاق قناة السويس، لتبدأ أعمال إنشاء أنفاق قناة السويس بأياد مصرية في ملحمة نفذها 3000 عامل ومهندس مصري. مشروع أنفاق قناة السويس المعروف أيضا باسم أنفاق سيناء الجديدة هو أكبر مشروع أنفاق في تاريخ مصر والشرق الأوسط، تم تنفيذه بسواعد مصرية وفي وقت قياسي، وتعتبر أنفاق قناة السويس هي الأضخم في مصر والشرق الأوسط من حيث الأطوال والأقطار وحجم الأعمال. والخطة الزمنية القياسية للتنفيذ من خلال دراسات علمية دقيقة وأعمال تمت بأياد وخبرة مصرية، ليضرب أكبر الأمثلة على قدرة المواطن المصري على هزيمة المستحيل. ففي الوقت الذي أكدت فيه الشركات الأجنبية أنها تحتاج 12 عاما للانتهاء من إنشاء 4 أنفاق، انتهت الشركة المصرية